اول اشي ابو سميرة وبيسو on the beat، تمام؟ بيسو on the beat. تعال تعال نمسح من الارض اخوي، تعال. عبايات ورقصات ابناء زايد. نولع الدنيا الليلة. اسمع اسمع اسمع. ارقص ارقص، اطال الله في عمرك ارقص، بس وقف شوية رقص عشان تعرف تتنفس. دماهم دم اسد نجس كمثل عاهرة، بنات شيوخ وراقصات في حفلة ماتنة، لا دين ولا ديانة، باعوا شرفهم برخيص، بكفي صار يلبس عباية كل خسيس، تحالف الماسون تستحايف على ابليس. هون انتو راقصات شرفكم صار مروج عالم الدناسة والتعريس، تسبوا فلسطين وقولوا عنا فاسدون. طب اسمع ايش اقول لك ولدي الشيخ يا ملعون، رجال احنا اسود على راسكم داعسون، احنا الشدة احنا الضمة احنا الفكرة والسكون، احنا الخبرة احنا العبرة، فينا المثل ضاربون، احنا القوة احنا العزم احنا ارادة لا تكون، احنا سباع نهز الارض لانه الاقصى لا تهون. انتوا عادي يسبونا اتباع صهاينة يا ماسون، ها اسود من ورا الشاشة ارانب بس نتلاكى، ابناء قحبة ولسه هيك عليكم كثير، ظهورنا بكل مكان سبب للكثير اعاقة، براس الكلام لسه وماني بادي فيكم منيح، كالحوت في محيط بالع البحر بس ماكا. طب اسمع اسمع، كندرة الفلسطيني اطهر منكم ومن شرفكم، يلعن شرفكم بعت القضية بدون ما تحكم. فلسطيني اللي بوزع شرف على اشباهك، تتباهى بحالك شو مش شايف مين عقبالك؟ يلي بتسأل احنا مين، احنا اهلك يا فلسطين، احنا اللي دافعنا عن اقصى، احنا اللي لساتنا صامدين، احنا اللي ذقنا المر، احنا اللي ذقنا الموت، وما بنستسلم لو شو ما صار، وما بنحتاجكم يا خنازير. انجاز الفلسطيني شبعك عز وكرامة، انجاز الفلسطيني ما برضى بالاهانة، اعجاز الفلسطيني يحط فيك شوية كرامة، لانك خاين هلس ومطبع، شوف كمية النذالة. كنت مفكر الفلسطيني حيرد بالاحترام يتقبل هالحكي، قال يعني شعب غلبان، فلسطيني ازلم منكم انت واشباه الحكام، 39 صاروخ يرحم روحك يا صدام، قرعة ابوك من وين مش معروف يا ابن العايبة، اسمع مني هالسطرين بس ركز يا ابن الخاني، فلسطيني مش محتاج اشكالك ليساعدوه، كان مفكر العرب اخوة ما بعرف اخوة شو، تاريخ الفلسطيني اقدم من تاريخ بلادك، واللي عمله الفلسطيني روح اسأل عنه اجدادك، ما قلنا بلاد وك مش قلت لك انك عايب، احنا قلنا كل العالم كس سمك يا اخوة يا شايب، مش من قضايا العرب لانها مش لاولاد الكحبة، تعال انت وامثالك على فلسطين خدولكم لفة، شوف صاحب القضية كيف حيعملك ملطة، تفكير متخلف زي ما تقول يا ابن النجسة، انت دجاجة وانا الديك، الفلسطيني ببغيك من وهمك اصحى فيك، بدك رجول بنعطيك، مع كامل احترامي للي بشاهد هاي الحلقة، والمش مع القضية يلعن طارس امه شلكة.